السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إلهام قناة مطبخ أمي. أنا مرحبا بكم معايا مرة أخرى في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم إن شاء الله غتكون عبارة على لي مادلين بالطريقة الأصلية ديالهم، اللي حنايا ما غنحتاجوش فيهم هنايا لا ياغورت ولا حليب. فالطريقة الأصلية ما كتحتاج لا ياغورت ولا الحليب. أنا هنايا ما غنطولش عليكم وغندوزوش نعطيكم الطريقة والمقادير ديال لي مادلين. اللي هنايا ما غنعدلوهمش بالزبدة، غنعدلوهم حنايا بالزيت. فالزيت كتعطي واحد القوام زوين بزاف لهاد لي مادلين. غنقولوا بسم الله. غادا ناخذ واحد الاناء اللي هو ديال الخلط، وغادا نعمل فيه 3 الحبات ديال البيض. فلي مادلين هنايا كيتخدموا اقل كميه ديال البيض هو 3. ففي الاصل كنخدموهم ب4 ديال البيضات، اللي كنستعملوا 2 حبات مكمولين و2 اصفار بيض. غادا نضيف كاس ديال الزيت وكذلك كاس ديال السكر. بالنسبه للغرامات راه غتجبروهم في صندوق الوصف. غنضيفوا قبصه الملح ومعلقه كبيره ديال الخل وكذلك ساشي ديال الفانيليا. غادي نقوموا بخلط هاد المواد هذه كامله حتى نحصلوا على واحد الخليط اللي هو يعني كريمي. غنسمو هنايا، انا بالنسبه لي نسمته هنايا بمعلقه كبيره ديال مبشور البرتقال. غادي نخلطهم حتى هما مع هاد الخليط ديال البيض، وغادي نضيف الدقيق. بالنسبه للدقيق انا هنا دخلت لي 140 غرام ديال الدقيق، اللي ضفت عليها 12 غرام ديال الخميره. من بعد ما غنغربل هذاك الدقيق والخميره اللي عندي، فانا غادي نقوم بالخلطه ديالهم وغنستمر بالاضافه ديال الدقيق حتى دخلت لي داك 140 غرام كيف ما قلت لكم سابقا، وحتى نحصل على القوام ديال العجين المطلوب لي مادلين، اللي هو تيكون واحد العجين متوسط عفوا كيفاش كنسميوه حنايا، واحد العجينه اللي هي كتجي لينه، يعني العجين ديال اللي كتشوفوا ديال اللي كنعدلوا بها لي كيك. فلي مادلين بالنسبه ليهم انا ما كيدخل فيهم لا الياغورت ولا الحليب، كتحصلوا على واحد العجينه اللي هي كريميه كتجي زوينه بزاف. غادا نستمر انا قلت لكم في الخلط، وغادا ناخذ واحد البلاستيك الغذائي وغادا نغلفوا هذا الاناء ديالنا وغنخليوه في الثلاجه لمده ساعه مكموله. بحالتي الا كنتم مزروبين به كما عملت انا، غادا تدخلوه الكونجيلاتور واحد 10 دقائق، لكن ملي تخرجوه ما حتى تحسوا به ان بحال بدا تيجمد غتخرجوه وغتخليوه كذلك 10 ديال الدقائق خارج يعني المجمد حتى ترتاحوا. من بعد على ما كتوجدوا نتوما داك المول ديال هاد لي مادلين اللي كانوا عندكم، اولا كما عملت انا خديت غير المول ديال لي كاب كيك وعملت فيه واحد الكؤوس ديال لي كاب كيك اللي هما صغارين، بحيث انني بغيت نحصل على دي مادلين صغارين. من بعد ما كتوجد لينا يعني كتكون ارتاحت العجين اللي عندنا ديال لي مادلين، غنقوموا بملء هاد الكؤوس اللي انا كيف ما غتشوفوا اختاريتهم غير صغارين. وحتى ملي غادا نعمروا هاد الكؤوس ديال لي مادلين، فهنايا انا تقريبا عطاتني هاد العجينه هادي 20 حبه ديال هاد لي مادلين. من بعد فاش غادا نعمروا هاد الكؤوس غادا نخليوهم يرتاحوا لينا واحد 5 دقائق على ما كيسخن الفران شويه. بالنسبه للفرن الغازي هنايا، فبالنسبه للطبخ ديالهم فراه خداو ليا 25 دقيقه في فرن غازي على نار يعني مهيله، ما تتكونش يعني كنهبطوا العافيه يعني لادنى درجه. بالنسبه للفرن الكهربائي فهما خصهم يطيبوا على درجه ديال 180 اللي هي مفروض ان كيطيبوا عليها جميع المخبوزات. كذلك بالنسبه للتوقيت غادي ياخذ لكم ما بين 15 حتى 20 دقيقه. بالنسبه لهاد لي مادلين هادو انا فقلت لكم هذه هي الطريقه الاصليه اللي كذلك اللي كيخدموا بها حتى في المحلات في البانيطريات، يعني المخبزات وكذلك المحلات اللي هما كيعدلوا هاد لي مادلين هادو. فهي راه ما تتاخذ لا الحليب كيف ما قلت لكم ولا الياغورت، ولكن راه كيجي فواحد النتيجه فيهم رائعه. عرفتي فاش تعدلوهم في الديور ديالكم راه غادا في المذاق ديالهم راه بحال هذوك اللي كتشريو من المحلات، يعني نفس المذاق اللي فيهم ونفس القوام ونفس الهشاشه اللي كتكون فيهم. فحتى الا كنتم مازال ما اشتركتوا في القناه ديالي كنتمنى انكم تشتركوا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم وصفات جديده. طبعا الا عجبتكم وصفه لي مادلين الاصليه ما تنساوش تدعموني باللايك وكذلك بالبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. هادو هما لي مادلين ديالنا، فقلت لكم انا على نار متوسطه في فرن غازي كياخذوا 25 دقيقه، ولكن راه كيطيبوا مزيانين بزاف، وحتى التحميره ديالهم كتجي واحد التحميره اللي قلت لكم بحال اللي كتشريوهم من المحلات. بالنسبه للقوام فهما كيجيو اسفنجيين كذلك كيجيو مهويين من الداخل، انما المذاق صراحه واحد المذاق رائع فيهم بحال اللي كتشريوه. انا قلت لكم من الزنقه يعني من المحلات نفس المذاق، ما كاينش حتى شي اختلاف. كنتمنى ان وصفه اليوم تكون عجباتكم وترضي الاذواق ديالكم. فحالتي الا عجباتكم ما تنساوش انكم تدعموني باللايك طبعا. شكرا لكم على المشاهده، ونخليكم على خير في فيديو قادم ان شاء الله ووصفه قادمه. مع السلامه.